les cnidaires ou la glaciaire. D'accord. Donc, fin de la vidéo, Inch'Allah, on va donner une petite introduction avant d'entamer l'organisation et les autres points qui sont. Donc, on commence par les caractères généraux. Les cnidaires sont des métazoaires diplobastiques à symétrie radiaire. Donc, هاد اللاصعات هادو كيدخلوا في الخانات تاع الميتازوير سي متعددة الخلايا. Diplobastique parce qu'il contient bien sûr dans les deux feuillets, le feuillet externe qui est l'ectoderme et le feuillet interne qui est l'endoderme, séparés par ce qu'on appelle la mésogelée. Il y a une substance gélatineuse qui est les spongiaires. Et contrairement aux spongiaires, les cnidaires ils ont une symétrie radiaire. عندهم تماثل محوري عكس ديال les spongiaires. وهاد la symétrie عندهم كتكون يا إما 4 ou 6 et de plus, d'accord. Leur cycle présente en alternance une forme fixe, le polype, et une forme mobile, la méduse. Donc, الدورة الحياتية بالنسبة للاصعات كتكون عندها يعني كتكون en alternance, d'accord. Donc, عندها تنقلات ما بين une forme fixe. Donc, فاش كيكون لاصق وما كيتحركش هذا كيكون عندنا ce qu'on appelle le polype. غادي نشوفو ان شاء الله حتى هو dans une vidéo. وكتكون sous la forme mobile فاش كيكون على شكل فاش يمكن ليها انه الحركه كيكون عندنا ce qu'on appelle la méduse. حتى هي ان شاء الله غادي نشوفها dans une autre vidéo, d'accord. دونك الدوره الحياتيه تاع الكنيدار عندها جوج تاع الاشكال. شكل يعني مستقر ما كيتحركش اللي هو البوليب، وعندنا الشكل الحركي اللي هي لا ميدوز. Les cnidaires possèdent des cellules venimeuses, les cnidoblastes ou nématoblastes. Donc هاد اللاصعات هادو اللي تيميزهم ان عندهم خلايا مسمومه او سميه كتحتوي على السم، كنسميوهم لي كنيدوبلاست او نيماتوبلاست، داكا. دونك هاد لي كنيدوبلاست هادو الدوره ديالهم هي خلايا تتكون دونك تتكون على كيف قلنا على خلايا على سم، داكا. دونك يكون فيهم سم، والهدف ديال هذا السم هذا هو انه كتدافع به الكنيدار اللاصعات يدافعوا به على راسهم او مومون دو دونجي، داكا. دونك هما خلايا تيكونوا قارصين ديجا، سو سون دي سيلول بيكونت او لا اورتيكونت، غادي تسمعوا هاد اورتيكونت هي صافي انهم خلايا قارصه. وهاد الخلايا كتفرز مواد سامه عند لمسها لاي جسم غريب، داكا. دونك اون فوا كتحس بالخطر او كتلامس اي جسم غريب عليها، هاد الخلايا القارصه كتفرز هاد المواد السامه. L'ectoderme et l'endoderme sont séparés par une couche gélatineuse, la mésogelée. هادي شفناها déjà في les spongiaires وكاينه حتى عند الكنيدار. La cavité gastrique s'ouvre sur un orifice unique qui cumule les deux fonctions buccales et anales, d'accord. Donc la cavité هاد الفجوه المعديه كتكون كبيره، داكا، وكيكون عندها واحد المخرج اللي هو وحيد وكيجمع ما بين لي دو فونكسيون، داكا. دونك تيدير المهمه تاع المهمه الفمويه اي اما عنده لي دو فونكسيون سوا بوكال و انال اوسي، داكا. دونك عندنا فجوه معديه كبيره وفيها مخرج وحيد هو اللي تيدير لي دو فونكسيون سوا بوكال اي انال. Cet orifice est entouré d'une couronne de tentacules urticants. Donc هذا المخرج هذا الوحيد اللي قلنا تيدير لي دو فونكسيون سوا بوكال و انال كيكون دايرين به une couronne de tentacules, d'accord. Donc les tentacules déjà ce sont هما مجسات او اللوامس، داكا، كتكون دايره بهذا الاوريفيس هذا وكتكون كثيره بزاف وعندها ادوار بزاف، كانها يا اما اللمس يعني اللمس او القبض انك كتشد بها او تاكل بها او كتشل بها الحركه ديال الخصم ديال هذا الكنيدار، وتا هما تستخدمهم
في الدفاع على راسها ضد الاحياء الاخرى. داكوغ. دونك هاد لي طونتاكول هادو اورتيكون باسكو سون بيكون. داكوغ. كيف قلنا بان هاد الملامسات اون فوا لان قلنا عند هاد الكنيدير اولا اللاسعات عندهم خلايا سميه او سكون ابل لي كنيدوبلاست. داكوغ. دونك هاد الخلايا هادو ما كيتفرشوش هذاك السم ديالهم الا عن طريق هاد لي طونتاكول اورتيكون فاش كيلامسوا جسم غريب. دونك اون فوا لي طونتاكول كيلامسوا جسم غريب اولا بغاو يشلوا حركه ديال الخصم ديالهم، هنا فين كيدخلوا لي كنيدوبلاست وكيفرزوا هذيك الماده السامه. La larve planula, libre, ciliée et nageuse. Les cnidaires sont pour la plupart des espèces coloniales. D'accord. Donc planula, c'est une forme larvaire des cnidaires, qui est libre et nageuse, correspond au dernier stade de développement embryonnaire des métazoaires diploblastiques. D'accord. دونك هاد البلانولا هذه هي كتكون احدى مراحل التطور الجنيني عند اللاسعات اولا لي كنيدا. داكوغ. هي تكون على شكل يرقه حره وكتسبح في الماء. داكوغ. بيان سور هاد البلانولا افون اليرقه هذه هي كيف قلنا احدى مراحل التطور الجنيني كتسبق لا فورم فيكس اللي هو البوليب. داكوغ. دونك تكون عندنا بلانولا كتكون حره كتسبح في الماء، et après كتمشي هي اللي كتفيكسا لينا باش تعطينا البوليب. D'accord. Donc la larve planula, libre, ciliée et nageuse. Les cnidaires sont pour la plupart des espèces coloniales. Donc اللاسعات هما في اغلبيتهم انواع مستعمريه. Voilà, donc j'espère ان هاد لا فيديو تكون مفهومه ومشروحه مزيان. دونك الحوايج اللي خصنا نشدو هما انهم لي كنيدار سو سون دي ميتازوير. Diploblastique, on a deux feuillets ectoderme et endoderme séparés par la mésoglélie et une substance gélatineuse. Les cnidaires possèdent des cellules venimeuses, les cnidoblastes. D'accord. On تحتوي على خلايا سميه، وهاد الخلايا السميه الدور ديالها انها كتفرز مواد سامه اللي كتدافع بها على راسها وكتبغي تشل بها كذلك الخصم ديالها. داكا. وبانها لي كنيدار كذلك كتكون فيها اون كافيتي غاستريك اللي قلنا كتكون كبيره وكيكون فيها ان سول اوريفيس اللي هو اونيك. داكوغ. اي كي كومول لي دو فونكسيون بوكال اي انال. وهذا الاوريفيس هذا شفنا بانه كيكون محاط باللوامس او مجسات اللي سكون ابل لي تونتاكول اورتيكون. اورتيكون ça veut dire piquant. داكوغ. الهدف منه حتى هو كذلك اللمس، يعني بها باش كتكون اللمس، كذلك كتكون عندها الدور ديال الحركه. داكا. دونك من بين الادوار ديال هاد لي طونتاكول اورتيكون كذلك الحركه، وكيف قلنا انها تشل الحركه ديال الخصم ديالها. والحاجه الاخيره اللي خصنا نشدو بالنسبه لهاد الكنيدار ان عندهم شكل او مرحله من المراحل الجنينيه اللي كنسميوها لا لارف بلانولا، وهي كتكون ليبر يعني حره، سيليي فيها دي سيل، اي ناجوز سابحه. داكا. وهي كيف قلت لكم كتسبق المرحله ديال الفيكس ديال البوليب. واغلبيه الكنيدار كيكونوا على شكل مستعمرات. فوالا. دونك سي vous avez des questions n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد تاع الناس وتعملوا الفائده. كذلك بالنسبه للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو لاشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.